في محطة قطار في إحدى المدن، كان هناك متسول يعيش على طلب الصدقات من المسافرين الذين يمرون بمحطة القطار في أحد الأيام. وبينما كان يطلب المال كعادته، لاحظ رجلاً طويل القامة يرتدي ملابس أنيقة. فكر المتسول: هذا الرجل يبدو ثرياً جداً، إذا طلبت منه صدقة سيمنحني مبلغاً جيداً. اقترب المتسول من الرجل وبدأ في طلب المال. نظر الرجل إليه وقال: أنت دائماً تطلب من الآخرين، لكن هل سبق أن أعطيت شيئاً لأي شخص؟ أجاب المتسول: سيدي، أنا مجرد متسول، أنا دائماً أطلب لأنني لا أملك شيئاً أعطيه، كيف يمكنني أن أعطي شيئاً للآخرين؟ قال الرجل: إذا كنت لا تستطيع العطاء فلا يحق لك أن تطلب. أنا رجل أعمال وأؤمن بمبدأ الأخذ والعطاء. إذا كان لديك شيء تعطيني إياه فقط حينها سأعطيك شيئا بالمقابل. قال هذا ثم صعد إلى القطار وغادر. جلس المتسول يفكر في كلمات الرجل التي أثرت فيه بعمق. قال في نفسه: ربما لا أحصل على الكثير من المال لأنني لم أعطي شيئا في المقابل، لكن ماذا يمكنني أن أعطي؟ أنا مجرد متسول. بعد تفكير طويل قرر أنه من الآن فصاعدا سيقدم شيئا لكل من يعطيه المال، لكنه واجه سؤالا محيرا: ماذا يمكنني أن أقدم للآخرين؟ استمر هذا السؤال يزعجه لمدة يومين دون إجابة. في اليوم الثالث بينما كان يجلس بالقرب من المحطة، لاحظ أزهارا تتفتح على بعض النباتات القريبة. خطرت له فكرة: لماذا لا أقدم الأزهار للناس كرمز شكر على ما يقدمونه لي؟ أعجبته الفكرة وقطف بعض الأزهار. عندما بدأ في طلب المال في القطار في ذلك اليوم، كان يقدم الأزهار لكل من يعطيه المال. استقبل الناس هذه البادرة بتقدير وسعادة، واحتفظوا بالأزهار التي حصلوا عليها. منذ ذلك الحين بدأ المتسول يقطف الأزهار كل صباح ليقدمها للناس الذين يمنحونه المال. لاحظ أن عدد الأشخاص الذين يقدمون له المال بدأ يزداد، لكن عندما نفدت الأزهار في بعض الأيام قل عدد المتبرعين. وفي يوم من الأيام أثناء طلب المال في القطار، رأى نفس الرجل الطويل الذي ألهمه. اقترب منه المتسول وقال: اليوم لدي شيء لأقدمه لك، من فضلك أعطني صدقة وسأعطيك في المقابل بعض الأزهار. ابتسم الرجل وأعطاه المال وأخذ الأزهار وقال: رائع، لقد أصبحت رجل أعمال مثلي. غادر الرجل مجددا، لكن كلماته بقيت ترن في ذهن المتسول. أدرك المتسول أن مفتاح تغيير حياته أصبح في يده. نزل من القطار، رفع رأسه نحو السماء وصاح: أنا لست متسولا بعد الآن، أنا رجل أعمال، أستطيع أن أصبح غنيا. نظر الناس حوله وظنوا أنه قد فقد عقله، لكن المتسول كان مصمما. بعد 6 أشهر في نفس المحطة، كان هناك رجلان أنيقان يسافران. تعرف أحدهما على الآخر ومد يده للمصافحة قائلا: هل تعرفني؟ أجاب الآخر: لا أعتقد أننا التقينا من قبل. ابتسم الأول وقال: لقد التقينا من قبل، ليس مرة واحدة بل مرتين. ألا تتذكر المتسول الذي تحدثت إليه؟ تفاجأ الرجل الثاني وقال: أوه نعم، أنت المتسول الذي رفضت إعطاءه المال مرة، وفي المرة الثانية اشتريت منه الأزهار، ولكن اليوم تبدو مختلفا تماما، ماذا تفعل الآن؟ أجاب الرجل الأول: نعم، كنت ذلك المتسول، لكن اليوم أنا تاجر زهور ناجح. أنا في طريقي إلى مدينة أخرى للعمل. لقد علمتني قاعدة مهمة في الحياة:
نحن نحصل فقط عندما نعطي. هذه القاعدة غيرت حياتي. وأضاف: أدركت أنني لم أكن متسولاً، كنت دائماً رجل أعمال، لكنني لم أرى نفسي بهذه الطريقة. الناس لم يعطوني صدقات، بل كانوا يدفعون مقابل الأزهار التي قدمتها لهم. استخدمت المال الذي حصلت عليه لشراء المزيد من الأزهار، وتحولت إلى تاجر، واليوم أدير عملاً كبيراً في بيع الزهور، وكل هذا بفضل القاعدة التي علمتني إياها. ابتسم الرجلان وأكملا رحلتهما. كما ترى في الحياة وفي حياتك، غالباً ما نعيش في دائرة مغلقة من الشكوك، حيث نسمح لأنفسنا بأن نعتقد أننا غير قادرين على تحقيق أهدافنا، بل وأحياناً نعتقد أننا غير مستحقين للفرص التي تمنحها الحياة. في البداية كان المتسول يعكس هذه الصورة، فقد نظر إلى نفسه كإنسان عابر لا قيمة له سوى طلب المساعدة، لكن سرعان ما بدأ في اكتشاف أن الإنسان لا يعرف بما يملكه من مال أو منصب، بل بما يملكه من قدرة على تغيير نفسه. التحول الحقيقي يبدأ من الداخل، من فكرتنا عن أنفسنا. عندما نؤمن أننا قادرون على التغيير، حينها فقط سنبدأ في رؤية العالم بطريقة مختلفة، وسنكتشف أن الإمكانيات التي كنا نعتقد أنها مغلقة أمامنا هي في الواقع على بعد خطوة واحدة فقط. ليس المهم أن نكون قد بدأنا من نقطة الصفر، المهم هو الإيمان بأننا نستطيع أن نرتقي من أي نقطة نبدأ منها، فما يبدو صعباً في البداية يصبح ممكناً عندما نغير من طريقة تفكيرنا. عندما نحول تركيزنا من مجرد الأخذ إلى العطاء، سواء كان ذلك عبر اللطف أو الجهد أو القيمة، فإننا نفتح أبواب الفرص والنمو. العطاء ليس بالضرورة أن يكون مادياً، بل هو تعبير عن رغبتنا في إحداث تغيير إيجابي في حياة الآخرين وفي حياتنا كذلك. قد يكون عطاؤك ابتسامة في لحظة صعبة، أو تقديم نصيحة لأحدهم في الوقت المناسب. قد يكون أيضاً بذل جهد إضافي في عملك، أو أن تظهر لشخص آخر أن قيمته أكبر مما يعتقد. العطاء هو المنبع الذي يغذي الذات ويملأها بالقوة، لأنه يعزز الثقة بالنفس ويجعلنا ندرك أن لدينا القدرة على التأثير في العالم من حولنا. إن مبدأ الأخذ والعطاء ليس مجرد قاعدة في الأعمال، بل هو فلسفة حياة تعزز المنفعة المتبادلة والازدهار. في عالم مليء بالتنافس والصراع من أجل الموارد، غالباً ما ننسى أن أعظم النجاحات تنشأ من التعاون، ومن القدرة على بناء علاقات متينة مبنية على الثقة المتبادلة. العطاء هو الجسر الذي يربطنا بالآخرين، وهو الذي يخلق شبكة من الدعم المتبادل. عندما نعطي، نزرع بذوراً من الخير التي تنمو وتعود إلينا، سواء في شكل دعم معنوي أو فرص جديدة. وهذا ليس مجرد كلام، بل هو حقيقة أثبتتها التجارب البشرية على مر العصور. النجاح مرتبط بشدة بكيفية رؤيتنا لأنفسنا. نحن لا نعيش في عالم تتحكم فيه الظروف فقط، بل في عالم تصنع فيه أفكارنا ومعتقداتنا واقعنا. إذا نظرنا إلى أنفسنا كأشخاص غير قادرين على التقدم، فإننا حتماً سنظل في مكاننا. لكن إذا نظرنا إلى أنفسنا كأشخاص ذوي إمكانيات غير محدودة، فإننا نفتح الأفق أمام أنفسنا لتحقيق المستحيلات. النجاح يبدأ في العقل، ومن ثم ينتقل إلى الواقع. قد نواجه تحديات قد تبدو كبيرة، لكن ما يجعلنا نواجهها بشجاعة هو إيماننا بقدراتنا. رحلة المتسول. من مجرد شخص يطلب الصدقات إلى تاجر زهور ناجح، تذكرنا بأنه لا يوجد حلم كبير جداً ولا وضع ميؤوس منه إذا ما تجرأنا على التفكير بشكل مختلف
والتصرف بجرأة والإيمان بقدرتنا على تجاوز ظروفنا. الحياة مليئة بالفرص، لكن هذه الفرص لا تظهر بوضوح إلا لأولئك الذين يجرؤون على رؤية العالم من زاوية مختلفة. المتسول الذي كان يعتقد أنه لا يملك شيئاً ليقدمه للعالم تحول إلى شخص قادر على خلق فرص جديدة ليس فقط له، بل للآخرين أيضاً. إنه درسوا في الإصرار والثقة بالنفس مهما كانت الظروف قاسية. لا شيء يستمر إلى الأبد. يمكن للإنسان أن يغير وضعه من خلال تبني عقلية النمو وتوسيع مداركه على نحو مستمر. فالمتسول الذي أصبح تاجر زهور لم يكتف بمواصلة حياته كما هي، بل قام بتطوير مهاراته واستثمر في نفسه، ولم يتردد في اتخاذ خطوات غير مألوفة بالنسبة له. ومع مرور الوقت بدأ يلاحظ أن النجاح ليس مجرد حالة من الراحة المادية، بل هو رحلة من اكتشاف الذات وإطلاق الإمكانيات الكامنة في داخلنا. ما يجسد هذه القصة هو فكرة أن التغيير ليس أمراً يحدث بين ليلة وضحاها، بل هو عملية تدريجية. التغيير يتطلب الجهد المستمر والصبر والقدرة على التكيف مع المواقف المتغيرة. إذا استسلمنا بسهولة لأصوات التشكيك من حولنا فسنظل في مكاننا إلى الأبد، لكن إذا أخذنا زمام المبادرة وبدأنا في اتخاذ خطوات صغيرة ولكن حاسمة نحو أهدافنا، فسنكتشف أن العوائق التي بدت كبيرة أصبحت أصغر وأصغر مع مرور الوقت. في النهاية، العبرة التي يمكن استخلاصها هي أن الحياة ليست ثابتة، والتغيير ممكن في أي لحظة. النجاح ليس متاحاً فقط لأولئك الذين يملكون المال أو الحظ، بل هو متاح للجميع طالما أننا نملك الشجاعة للإيمان بأننا نستطيع التغيير. الحياة مليئة بالفرص، وكل فرصة هي بداية لمرحلة جديدة. عندما نبدأ في العطاء، سواء كان ذلك عن طريق تقديم معرفتنا أو وقتنا أو طاقتنا للآخرين، نخلق دائرة من الإيجابية التي تعود علينا بالنفع الأكبر. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.